السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا تصحيح سلسلة ثانية من درس قانون أوم. إذا قبل ما نبداو التصحيح غادي نشوفوا السلسلة. إذا هذه هي السلسلة فيها ليكزارسيس 1 و ليكزارسيس 2. إذا قبل ما تبداو الفيديو ولا قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون ممكن أنكم تيليشارجيو هذه السلسلة في لو ليان غادي تلقاو لتحت، خدموها عاد تشوفوا التصحيح ديالها. Exercice 1. Dans le circuit schématisé se contre en a. Dans le circuit, la tension délivrée par le générateur IG égale 9 volts. La tension du générateur il y a 9 volts. La lampe brille normalement. R2 égale 20 ohms est traversée par un courant d'intensité I2 égale 0,3 ampères. L'intensité dans la branche principale est 0,4 ampères. Question 1. A. Quel est le type de montage de la lampe et la résistance R2? يعني كم برونشيها R2 مع la lampe. إذا كما تلاحظوا أنهم برونشيين en dérivation. Le type de montage de la lampe et la résistance R2 en dérivation. B. Représenter sur le schéma le sens du courant I et IL, les bornes du générateur. Le sens de l'intensité du courant électrique تنمثلوه une flèche بحال اللي تنشوفوا هنايا I2. هنا طلب مني le sens du courant I يعني اللي في لا برونش برينسيبال. اذا هنا ما غاديش نعرفوا واش حيت ما عنديش بوزيتيف ونيجاتيف ما غاديش نعرفوا واش غادي يطلع للفوق ولا غادي يهبط للتحت. اذا I2 هو اللي غادي يبين ليا ان I هابطه للتحت. إذا I هي هادي و IL هي l'intensité qui traverse la lampe. إذا هي هادي غادي تكون إذا هادي في لا برونش برينسيبال اللي هي I وهادي IL. دابا ممكن أنني نمثل لي بورن دي جينيراتور. إذا لي بورن دي جينيراتور يعني الأقطاب ديال المولد. إذا فينا هو البليس وفينا هو الموان. إذا محل الكورون هابط لتحت إذا هو البليس والفوق غادي يكون عندي هو الموان. إذا كانت هذه لا كيسيون 1. كيسيون 2 A. Calculer I2 la tension entre les bords de la résistance R2. إذا هنا خصني نحسب لا tension entre les bords ديال لا ريزيستانس R2. إذا لا tension هي هذه I2. إذا هنا لاحظوا معايا قبل ما نبدا الجواب ديالي خصني ضروري نمثل المعطيات ديالي. اما تنكتبهم تحت لو مونتاج بحال هكا يعني لي دوني اللي عطاني في الاول ديال ليكزارسيس، اما تنمثلهم على الشكل مباشره. مثلا I2 تساوي 0.3 امبير تجي نكتب هنا ايكال 0.3 امبير. اذا لاحظوا معايا طلب مني لا طونسيون وعندي لا ريزيستانس يعني لا فالور دو لا ريزيستانس وعندي I2 شحال تتساوي. اذا هنايا بكل بساطه غادي نستعمل لا لوا دوم اللي تتقول ان I2 يعني لا طونسيون او بور دو لا ريزيستانس شنو تتساوي لو برودوي ديال لا فالور دو لا ريزيستانس مضروبه في l'intensité qui traverse cette résistance. إذا d'après la loi d'Ohm on a I2 égale R2 fois I2. إذا R2 عندي و I2 عندي ما كاينش شي تحويل. إذا مباشرة غادي ندير ابليكاسيون نيميريك الوغ I2 إيكال 20 فوا 0.3 اللي تتساوي 6 فولت. إذا I2 تتساوي 6 فولت. B déduire UL la tension entre les bords de la lampe justifiée. إذا خصنا نحسبو UL. إذا هي لا طونسيون أو بورن دو لا لامب. إذا هنايا ما غاديش نستعملو لا لوا دوم. علاش؟ حيت ما عنديش هنا واحد لا ريزيستانس. إذا غادي نستعملو لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. إذا كي دايرة R2 مع لا لامب إذا راهم اون باراليل. إذا شنو تتقول فاش يكونوا قريناهم في البروميير اني فاش يكونوا دو ديبول اون باراليل يعني لا طونسيون ديالهم تتكون متساويه يعني I2 ايكال UL و I2 شحال عندي هي 6 فولت.
I2 égale UL égale 6 volts. علاش؟ حيت R2 en parallèle avec la lampe. هذا هو الجواب. La lampe et R2 sont montés en dérivation. Donc UL تتساوي I2 تتساوي 6 volts. C'est calculer IL l'intensité qui traverse la lampe L. يعني غادي نحسبو هاد l'intensité شحال تتساوي. إذا لاحظوا معايا في البروميير اني قريتو لا لوا دي نو. إذا عندي هنايا ان نو. إذا ان نو شنو تتعني؟ تتعني أن لا سوم ديال لي زانتونسيتي اونترون تساوي لا سوم ديال لي زانتونسيتي سورتون. يعني I égale I2 plus IL. شكون هو لانكوني عندي هنايا؟ هو IL. يعني IL شنو تتساوي؟ تتساوي I هاهي عاطيني شحال تتساوي ناقص I2 اللي هي 0.3 أمبير. إذا لا لوا اللي غادي نستعملو هي لا لوا دي نو. إذا شنو تتقول لنا لا لوا دي نو؟ أن التيار اللي داخلين التيارات اللي داخلين تساويو التيارات اللي خارجين. شكون عندي هنا داخل؟ I ها هو داخل لو نو. إذا هذا اللي داخل تساوي هادو اللي خارجين. دونك أنا خصني IL يعني IL شنو تتساوي؟ إذا هنايا غير كتبت لي دوني ديالي عندي I2 تساوي 0.3 أمبير و I تساوي 0.1. ألوغ IL إيكال I موان I2. يعني غير هادي ديتها للجهة الأخرى إيكال 0.4 موان 0.3 اللي تتساوي 0.1 أمبير. يعني IL غادا تساوي 0.1 ampère. La troisième question A. Énoncer la loi d'Ohm pour un conducteur ohmique. Une question de cours يعني درتوها في الدرس مباشرة. إذا تكتب ديك la définition اللي كتبتوها تما. La tension U au bord d'un conducteur ohmique est proportionnelle à l'intensité I du courant qui le traverse. Le coefficient de proportionnalité correspond à la résistance R de ce conducteur ohmique. أو حنا عارفين لا لوا دوم يعني لا غولاسيون يعني U égale R fois I. ممكن أنني نعقل على لا غولاسيون ونكتبها له على شكل جملة. I شنو هي I؟ هي لا tension au bord d'un conducteur égale شنو تتساوي؟ لو برودوي دو ديال اش؟ ديال la valeur de la résistance ou la valeur de la conducteur ohmique et تكون مضروبة فاش؟ مضروبة في l'intensité du courant qui traverse cette résistance. مثلا غير بحال هكا ونحط الجواب ديالي يعني تعتبر الجواب صحيح. B. Calculer IR1 la tension entre les bornes de la résistance R1. إذا الآن طلبوا مني نحسب la tension au bord de la résistance R1 وسماها UR1. إذا إلا بغينا نحسبو هاد لا طونسيون شنو خصنا؟ خصنا I وخصنا لا فالور دو لا ريزيستونس. إلا بغينا نستعملو لا لوا دوم. إذا كيما قلت لكم في الأول خصنا نوضعو لي دوني هما الأولين ونشوف واش عندي لا فالور دو لا ريزيستونس R1 واش عندي هاد I اللي داخلة في لا ريزيستونس. إذا لي دوني اللي عندي I جي تساوي 9 فولت، عندي I2 تساوي 0.3 أمبير و I تساوي 0.4 و R2 تساوي 20 أوم. إذا هادو اللي عطاوني في الأول ديال ليكزارسيس، زائد أنني ممكن نستعمل الأجوبة ديالي يعني القيم اللي لقيت كمعطيات. مثلا لقينا U2 شحال تتساوي، UL شحال تتساوي، ممكن أننا نستعملوها تا هما كمعطيات اللي جاوبنا عليهم في إكزارسيس 2. إذا هنا لاحظوا معايا ان في هاد لي دوني كاملين اللي عندي ما عنديش لا فالور دو R1، يعني ما غاديش يمكن ليا نستعمل قانون اوم. اذا القانون اللي غادي نستعمل هو لاديتيفيتي دي طونسيون. اذا لاديتيفيتي دي طونسيون شنو تيقول؟ باش نعرفوا واش تيقول خصنا نعرف لو مونطاج ديالي كي داير. اذا كي داير لونسومبل R2 الى لون هادو بجوج كي دايرين مع لا ريزيستونس. اذا لاحظوا معايا ان اللي داخله فيهم هي اللي داخله R1. لهذا تنقول أن l'ensemble R2 est la lampe en série avec
R1. في لو مونتاج اون سيري شنو تقول لي لا لوا داتيسيفيتي؟ تتقول لي ان اي جي يعني لا طونسيون او بور دو لا جينيراتور شنو تتساوي؟ تتساوي اي 2 بلس اي ار 1. علاش؟ حيت اي 2 تتساوي اي ار. اي ار 1 شنو غتكون تتساوي؟ غادي تكون تتساوي اي جي موان اي 2. اذا دابخي لا داتيفيتي d'après l'additivité des tensions, on a شنو عندنا؟ عندنا أن اي جي تتساوي اي ار 1 بلس اي 2. لانكوني عندي هو اي 1. إذا اي 1 تتساوي اي جي ناقص اي 2. إذا ابليكاسيون نيميريك هي 9 ناقص 6. إذا دونك اي 1 إيكال 3 فولت. يعني هذه تتساوي 3 فولت. إذا لاحظوا معايا أننا هنا حسبنا لا طونسيون اي ار 1 وما استعملناش لا لوا دوم حيت ما كانش ممكن أننا نستعملوها حيت ما عنديش لا فالور دو لا ريزيستونس ار 1 اللي عاد تطلبها مني في لا كيستيون سي. إذا لا كيستيون سي قال لي كالكولي ار 1 يعني ضروري غادي تستعملوا لا لوا دوم. وباش نستعمل لا لوا دوم شنو خصني l'intensité خصني لا طونسيون. واضح؟ l'intensité هي اي و لا طونسيون هي اي ار 1 اللي حسبت في هذا السؤال. يعني هي عندي اي ار بقات ليا غير لانتونسيتي. اذا لانتونسيتي لاحظوا معايا ان اي شحال تتساوي 0.4. فهاد لو نو تفرقات كل واحد مر من ار 2 و اي ال مرات من لا لون. ولاحظوا معايا فاش وصلوا هنا شنو وقع ليهم عاوتاني تجمعوا. اذا هاد اي تتساوي هاد اي اللي تحت تتساوي 0.4. إذا d'après la loi d'Ohm on a U1 égale R1 fois I1. إذا لاكوني كيما قلنا عندنا هو هذا دو R1 تتساوي U1 sur I1. إذا ابليكاسيون نيميريك اللي هي 3 sur 0.4 اللي تتساوي 7.5 أوم. يعني لا فالور دو لا ريزيستونس هي 7.5 أوم. Question 4. La résistance R1 est grillée, يعني تحرقات. On la remplace par une résistance R'1. يعني في بلاصة R1 درنا R'1 de 10 ohms de façon que la lampe continue à briller de façon normale. Trouvez la valeur de la nouvelle résistance R2. يعني خصنا نلقاو la valeur de R2. يعني عطاني هادي شحال تساوي 10 أوم. وأنا خصني نقلب على القيمة الجديدة ديال R2. واش هي 3.1 ولا 30.1 أوم ولا 3.1 كيلو أوم. إذا بالنسبة للمعطيات اللي عطاونا في أول السؤال يعني ما غاديش نستعملوها كاملة حيت تغيرات في هذا السؤال الأخير. إذا باش غادي نبداو إذا لا فالور R2 إذا لا ريزيستونس R2 شنو تتساوي؟ إذا لا ريزيستونس R2 تتساوي I2 يعني لا طونسيون أو بور دو لا ريزيستونس R2 سور I2 يعني على هاد لانتونسيتي. I2 خصني نلقاها شحال تتساوي و I2 خصني نلقاها حتى هي شحال تتساوي. إذا لاحظوا معايا هنايا قالك أن لا لومب كونتيني أ بريي دو فاسون نورمال. إذا شنو معنية هاد لا فاسون نورمال؟ يعني بقات تستهلك نفس التيار ونفس التوتر. يعني اي ديالها ما تغيرش ما بين المونتاج الاول والمونتاج الثاني من بعد ما بدنا R1. يعني يو ال شحال تتساوي؟ يو ال غادا تبقى يو ال غادا تبقى تتساوي سي فولت كما شفنا في السؤال اللي قبل. وكي دايره R2 مع لا لومب راهم اون ديريفاسيون. يعني U2 غادا تساوي يو ال غادا تساوي سي فولت. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي هذا. يعني دابا هادي تساوي يعني لقينا سي فولت
بقى ليا هذا خصني نقلب عليه حتى هو. اذا اي 2 شنو تتساوي؟ الا درنا لا لوا دو هنايا اي 2 شنو غادا تساوي؟ اي 2 غادا تساوي اي موان اي ال. اي ال عندي اي ال، حنا قلنا هذا تيشتغل بقى تيشتغل بنفس الطريقه اللي كان تيشتغل بها في المونتاج الاول، يعني بقات عنده نفس لاطونسيون، بقات عنده نفس اي ال اللي كانت هي 0.2 امبير. اي ال اللي هي اللي هي 0.1 امبير، ماشي 0.2، يعني هنا 0.1، يعني تتساوي اي باقي ما عرفاش شحال تتساوي ناقص 0.1 امبير. اي لا بغيتها اي اللي داخله هنا قلنا هي اللي داخله في لا ريزيستونس ار ان، يعني ممكن اننا نستعملوا لا لوا دوم. يعني ممكن اننا نستعملوا لا لوا دوم هنايا، يعني اي شنو غادا تساوي؟ اي غادي تساوي اي ديال لا ريزيستونس نسميوها اي بريم على ار بريم ان، اللي تتساوي اي ان ما عنديش، عندي فقط غير ار بريم اللي تتساوي 10 اوم. اذا اي ان حتى هي خصني نقلب عليها، يعني تتساوي، اذا باش غادي نعرفها يعني لا طونسيون اللي هنا، اذا هذه هي اي بريم وهذه هي اي 2 وهذه هي اي جي. اي جي لا طونسيون ديال لو جينيراتور ما تتبدلش، يعني بقات تتساوي 9، يعني اي جي تتساوي هاد لا طونسيون بليس هاد لا طونسيون، يعني اي بريم شنو غادا تساوي؟ تساوي اي جي ناقص اي 2. اذا هادو ممكن اننا نحسبوهم بجوج. اي جي لقيناها هي 9 ناقص 6 اللي تتساوي 9 ناقص 6 اللي هي 3 فولت. اذا لقيت اي بريم شحال تتساوي، يعني غادي نجي نعوضها هنا اللي تتساوي 3 على 10 اللي تتساوي 0.3 امبير. هي 0.3 امبير تنجي نعوضها هنا، يعني اي 2 شنو غادا تساوي؟ غادي تساوي اي اللي لقيناها هي 0.3 ناقص 0.1 ديال اي ال اللي غادا تساوي 0.2 امبير. اذا هنا 6 على 0.2 امبير اللي تتساوي 30 اوم. اذا ما حتى خرجت لي 30 اوم، يعني القيمه هي 3 عفوا هي 30.1 اوم. من بعد ما عرفنا الجواب، اذا دابا غادي نشوفوا الطريقه ديال الاجابه. اذا غادي نبداو بان لا لومب بري دو فاسون نورمال. شنو تعني؟ تعني ان لا طونسيون دو لا لومب تتساوي 6 فولت et l'intensité اللي داخله في لا لومب تساوي 0.1 امبير. ثاني حاجه ان لو برونشمون ديال لا لومب اي ار 2 اون ديريفاسيون، لاحظوا معايا انهم على التوازي، اذا راهم متساويين، يعني يو ال تساوي يو 2 تساوي 6 فولت. اذا يو ال ايكال يو ار 2 ايكال 6 فولت car le montage en dérivation. Et R prime en série avec L et R2. إذا هاد لا ريزيستونس راه شرحنا في التمرين رقم 3 أنها اون سيري مع هاد لو مونتاج. شنو تعني؟ تعني أن لا طونسيون اي جي تتساوي هاد لا طونسيون تتساوي هاد لا طونسيون، بمعنى أن هاد لا طونسيون اللي في لا ريزيستونس R
بريم ان تتساوي 9 ناقص 6 اللي تتساوي 3 فولت. عندنا اي ار ان بريم تتساوي اي ار ان بريم على ار بريم، يعني هاد اي شنو تتساوي لا طونسيون على لا ريزيستونس، يعني تتساوي 3 على 10، يعني اي ار ان بريم يعني هاد لانتونسيتي اللي داخله هنايا شنو تتساوي 0.3 امبير، يعني تتساوي 0.3 امبير. اون ابليكو لا لوا دي نو، اذا غادي نستعملو لا لوا دي نو فيما بغينا هنا ولا هنا باش نلقاو اي دو. يعني اي دو شنو غادي تساوي هاد اي ناقص هاد اي كما شفنا في الشرح، اذا تتساوي 0.3 ناقص 0.1 اللي تتساوي 0.2، يعني لا طونسيون لقيناها هي 6 فولت، ها هي و اي دو لقيناها اللي تتساوي 0.2 امبير، ها هي. شنو بقى ليا؟ بقى لي دابا غادي نطبق قانون اوم باش نحسب لا ريزيستونس R2. اذا دابخي لا لوا دوم قلنا R2 تتساوي UR2 sur IR2 اللي تتساوي 6 على 0.2 اللي تتساوي 30 اوم. اذا الجواب هو اذا القيمة اللي قريبة ل 30 اوم هي 30.1 اوم. اذا كان هذا هو اخر تمرين ولا اخر سؤال في التمرين الاول. اذا الان غادي ندوزو الى التمرين الثاني والاخير. اكزرسيس 2، اذا اخر تمرين في السلسله. اذا السؤال الاول كما تلاحظوا عطينا واحد لو مونتاج. Question 1. Dans quel but a-t-on réalisé le montage ci-contre؟ إذا هذا لو مونتاج هذا شنو الهدف منه؟ إذا كما شفنا في الدرس أن الهدف من هذا لو مونتاج اللي تستعملو فيه واحد لو جينيراتور فاريابل اي ان كونديكتور اوميك و فولتمتر و امبيرمتر، الهدف ديالو هو أننا نلقاو لا لوا دوم. إذا لو بوت دو سو مونتاج هو établir la loi d'Ohm. Pour établir la loi d'Ohm. Deuxième question, schématiser ce montage dans le cadre ci-contre. إذا حنا غادي نرسمو هنايا في لا سيري عندكم واحد لو كادر ممكن أنكم ترسموه تما. إذا أول حاجة عندي واحد جينيراتور فاريابل، إذا منو غادي نبدا ان جينيراتور فاريابل. إذا لو سامبول دو جينيراتور فاريابل هو هذا. إذا هاد لو جينيراتور لاحظوا معايا الا مشيت مع هذا البيض مع من برونشي مع تيشير الأ. إذا ها هو السهم غادي الأ، يعني هذا أمبير متر. أمبير متر. إذا من الأمبير متر فين مشى؟ لا ريزيستونس. إذا عندي واحد لا ريزيستونس، ومن لا ريزيستونس هاد لو فيل نوار. إذا غادي المواه ديال الجينيراتور. إذا هذا البلوس ديالو هي هادي والمواه ديال الجينيراتور هي هادي. لاحظوا معايا أننا هنا عندنا واحد الفولت متر كيمبرونشي مع لا ريزيستونس مبرونشي أو أون باراليل. باش عرفتو فولت متر لاحظوا معايا أن السهم غادي في. إذا هذا راه فولت متر. ممكن أنني نزيد القيم اللي تيشير ليها الامبير متر و الفولت متر. هي واحد الملاحظه هنا ان الامبير متر لاحظوا معايا انه مكتوب لي هنا انه ملي امبير، يعني هذه 83 ملي امبير، والفولت متر هي 5.3 فولت. اذا ديرنيير كيستيون بغاو لا فالور دو لا ريزيستونس. اذا بغاو هاد القيمه شحال تتساوي. اذا باش نحسبوا القيمه ديال لا ريزيستونس غادي نستعملو لا لوا دوم. لاحظوا معايا ان امبير متر تيشير 83 ملي امبير، يعني لانتونسيتي اي تتساوي 83 ملي امبير و لا طونسيون او بور دو لا ريزيستونس تتساوي 5.3 فولت. اذا دابخي لا لوا دوم اذا عندي يو تتساوي ار في اي، يعني شنو هو لانكوني؟ هو ار دو ار ايكال يو سور اي.
تطبيق عددي، غير هو خصنا نرد البال للتحويل. يعني عندي 83 ملي أمبير، يعني خصني نضربها في 10 أس ناقص 3، يعني الفاصلة غادا تكحز بثلاثة الأرقام اليسار اللي هي 0.083، يعني غادي نقسم 5.3 على 0.083. ألوغ إذا 5.3 مقسومة على 83 في 10 أس ناقص 3، وقلنا هادي اللي تتساوي 0.083 اللي تتخرج لنا أنها تتساوي 63.8 أوم. إذا لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس إذا R تتساوي 63.8 أوم. إذا كان هذا آخر سؤال في السلسلة. شكرا على حسن الانتباه ديالكم، وإلى اللقاء.